اما هذوك اللي مخلوعين من راسهم كيقول لك لا، التجارة الالكترونية بقى فيها ما يدار، لا، التجارة الالكترونية ديما باقي فيها ما يدار. التجارة كاملة فيها واحد البركه، والرسول عليه الصلاة والسلام وصى عليها، ولكن التجارة ديال بصح الدراري، ماشي تخربيق. السلام عليكم يا معشر المقاتلين. كما كتشوفوا، عملاق التجارة الالكترونية تيمو دخل المغرب. وصيفطوا لي بزاف ديال الدراري: نور الدين، واش التجارة الالكترونية صافي ما بقاش فيها l'affaire؟ واش انا الحمد لله من الاول كنت واضح معكم ان البني كيكون على اساس صحيح، وان من الاول سير الاتجاه ديال انك دير brand، دير سميه، دير واحد العلاقة بينك وبين الزبون، تبني على اساس صحيح، غتنفعك فاش كيدخلوا هاد العمالقة هادو. دابا هذا راه ما تقدرش انت ت compéter معاه في بزاف ديال الحوايج. الا كنتي كتبيع التخربيق، الناس اللي كانوا كيحلوا store وكيبيعوا التخربيق وال produits chinois اللي عيانين، كاينين produits ديال ال chinois واعرين، باش ما نكونوش عندنا يا ابيض يا كحل، لا، كاينين produits نقيين، ولكن كيخصهم خدمة وكيخصهم تبقشيش وكيخصهم tester هم وبزاف د الحوايج. لكن اللي كيبيع التخربيق راه مع المده، سواء تيمو سواء اي حاجه، راه جايين هذوك الحيتان الكبار غيدخلوا لل marché، لان عارفين فيه غير الدراري الصغار. اما الناس اللي عندهم brand ات، لا، ما خايفين والو. مستقبل التجارة الالكترونية كاين في ال branding. يدخل اللي بغى يدخل، انت راه كتخلق قصة مع واحد الزبائن ديالك. وديما المنافسه، شكون كتخلع المنافسه؟ كتخلع الكسالى. عرفتي شكون اللي كيخاف من المنافسة وكيبقى يفركل وكيبقى يتنخصص كيبغي يبقى محتكر السوق؟ هذاك الكسول اللي شبع فلوس وتيسحاب ليه الدنيا راه كتبقى هكاك. لا الشريف، الدنيا كدور، حتى حاجة ما كتبقى على حالها. اقوياء اليوم يقدروا يوليو ضعفاء الغد، وضعفاء اليوم يقدروا يوليو اقوياء الغد، والدنيا دواره، كيخلاها الدكتور مصطفى محمود. هكا دايرة الدنيا. اذا انت كتوجد راسك لواحد الوقت اللي صعيبة وكتبني على اساس صحيح وكتبيع produit ماشي تخربيقه، ودوك الناس كيعرفوك بالسميه وخالقين معاك واحد العلاقه، حيت فاش كيتلاقاو جوج ديال المنافسين كيبيعوا نفس الحاجة لواحد ال client، شكون اللي كيربح؟ اللي كيوصل بسرعة واللي عنده خدمة العملاء نقيه. هنا فين نتايا كت compéter، هنا بالضبط. اما هذوك اللي مخلوعين من راسهم كيقول لك لا، التجارة الالكترونية بقى فيها ما يدار، لا، التجارة الالكترونية ديما باقي فيها ما يدار. التجارة كاملة فيها واحد البركه، والرسول عليه الصلاة والسلام وصى عليها، ولكن التجارة ديال بصح الدراري، ماشي تخربيق. والتجارة ديال بصح، على مال الدراري ديال ال drop فاش كانوا كيبيعوا من علي اكسبريس في العالم كامل، منين كانوا كيجيبوا ال produit؟ ماشي من علي اكسبريس؟ هما هذاك الميريكاني ما يمشي لعلي اكسبريس ولا امازون براسو يجبد ال produit، حيت الاخر خلق عليه قصه، créa واحد ال besoin عند هذاك ال client. هذاك ال client لو كان مشى لعلي اكسبريس يبقى حتى الصباح ما يلقاش هذاك ال produit. وهنا فين كاين الذكاء وهنا فين كاين الابداع. حنا مع انك دير ال marketing بطريقة ذكيه، حنا مع انك تشد واحد ال produit، تضرب ليه تصاور نقيين، فيديوهات نقيين، تصاوب ليه funnel نقي. حنا ضد الغش فقط، حنا ضد انك تكذب، حنا مع انك ترضي داك الزبون، وفي الاخر هاد العملية كاملة اللي ضربتي عليها انت تماره، انت تكون رابح وداك ال client هو يكون رابح produit. امن بيا، الا كنتي من هذا النوع ما يخلعك والو، رزقك مضمون، ضامنه لك الله. كما قلت لك، الا انت كتصفي رزقك مضمون، ضامنه لك الله عز وجل. وحنا راه مؤمنين مسلمين، وفي السماء رزقكم وما توعدون. الله عز وجل قال لك شي رزقك راه في السماء. انت في الدنيا كدير الاسباب، عمل بالاسباب ديال المعقول وما يهمكش. وفين ما تجي المنافسة قول هدا اجي نوريهم شكون انا، وبدا تبدع. وهنا فين ال marché كيتقاد، كيكثروا الناس الفنانه، كيكثروا الناس الواعرين. على مال فاش كندخل مرجان مول، ما كنتش درت لكم واحد story ات؟ وقلبوا عليهم، راه هزوهم الدراري وداروهم في يوتيوب. قلبوا عليهم، دير نور الدين ايويري مرجان مول وتشوف شنو كنت قلت. نفس الحاجه، ها هو مرجان مول دخل، شنو تغير؟ ما تغير والو، بالعكس، حنا راه كنبيعوا من produit واحد بزاف ديال ال quantité. واش فهمتوا شنو بغيت نوصل لكم؟ ها produit واحد كنبيعوا فيه des quantités كبار ولله الحمد، ولكن produit بعقلو، حيت المراة منين كتشهى ولا الراجل منين كيتشهى شي produit ما يبقاش يقلب عليه هو في جوميا ولا في مرجان مول، ما باغي يقضي غرض. وهنا فين كاين الذكاء وهنا فين كاين السر. ونعاود لكم قصة عن تجربه شخصيه. هادشي في التجارة ديالي. واحد l'article كيتباع في واحد ال saison غير في البرد، والناس اللي كينتجوا لي داك l'article قال لك حضيت بيع هذا l'article هذا في الصيف ولا على طول العام، راه ما يتباعش لك. وهذاك l'article vraiment winner ولله الحمد. كنقول لكم كيتباع كل عام، ما كيتحرقش ولله الحمد، لانه produit كيحل المشكل. هذا هو السر. وانا عكس اليوم هذا المنظور هذا، انا produit كنبيعو على طول العام. العام اللي فات بعتو كامل، العام كامل وانا كنبيع فيه، وهذا العام هذا غادي بيع عاوتاني للصيف. خربقتهم كدير ليها كذا. ما كنبيعش انا produit، كنبيع احساس نفسي. وديك السيدة فاش كتوصل l'article كنحل ليها المشكل. هي ما غرضهاش ال saison ولا ماشي saison، هي باغا ترتاح. اذا السر، كل السر هو انك تكون البوصلة ديالك والتركيز ديالك على ال client. ما سوقك شنو كيقولوا الناس. خاصك تخرق حجاب المألوف، تكون جديد، تكون مبدع، وديك الساعة غتدخل الفلوس بكل بساطه. ونزيدكم قصة واحدة اخرى على منافس ديالي في ال marché، كينقل منا اي move درناه كينقلو، لدرجة ان ال voice over كينقلوه صافي. وال team كيقول لي فلان راه هز الكريه او لا صاوب كريه قريبه لينا او لا. كنسولهم سؤال بسيط: اخوان، شي حاجة راه ما نقدروش نكونتروليوها، هكا دايرة التجارة في اونلاين، اي واحد يقدر يتلح لك على المسائل ديالك، واخا فين نقدروا حنا نغلبوه؟ تيبقاو ساكتين. كنقول لهم انا نقول لكم فاش نغلبوه: خصنا دائما نكونوا كنقراو، دائما متجددين، دائما دايرين ال mise à jour. ما يقدرش يواكب، غنعيه والله تنعيي ون investir في l'image وندير شي حاجة حمقاء وندير des shootings كبار ونصرف الفلوس، ما يقدرش يتبعني. علاش؟ حيت انا ديما واش دابا فيسبوك كتخليك تهنا؟ كل شهر شهرين كدير لك ال mise à jour. الناس ما كيقنعوش، الناس دائما متجددين. حنا ولفنا العكاز، ولفنا التكوسيل، داكشي علاش كتخلعنا المنافسة وكيخلعنا شي واحد اللي دخل ال marché. ونزيدكم هذا البحث الدائم ديالنا، وانا شخصيا كنقابل هذا الشيء. انا déléguيت بزاف د الحوايج، ال ads ما بقيتش كنطلقو، بزاف د الحوايج déléguيتهم. راجع اللور، اش كندير؟ كنجيب l'information جديده، كنتلاقى مع ناس واعرين، صافي هادشي اللي كندير وكنبقشش. الدور ديالي انا leader، واحد ال vision خاصني نوصل ال team ليها، وكنقلب على معلومة جديده. وهذا الشيء الحمد لله دانا لاننا طحنا على استراتيجي ما دايراش في ال marché marocain، اللي كتخلي ال cost per delivered رخيص بزاف مقارنة مع الثمن اللي كاين في المغرب. حيت شحال من واحد في المغرب كيجي كيحدك، كيقول لك ها ال cost فين غادي، ما يمكنش انك لا. وتخيلوا معايا هاد ال méthode هذه اللي لقيت فضل الله عز وجل نبيلدي عليها solution، انا والشركاء ديالي درنا عليها solution. علاش؟ حيت غتوفر على بزاف ديال التجار الالكترونيون ال cost اللي هو اكثر حاجة مرهقة بالنسبة لهم، وخدامين عليها. ونهار ان شاء الله الرحمن الرحيم غتساليو lancer عليكم، غتشوفوني شنو كنت تندير. ولكن علاش؟ حيت فكرت خارج الصندوق كما قلت لكم. علاش هادشي خرجنا ليه؟ حيت كنفكروا خارج الصندوق، ديما كنجلسوا كنتسائلوا. هذه ما كايناش للاسف في ال marché marocain، كاينه copy paste، ما كايناش innovate. خاصك ترجع للور، تبقى ديرها، تقول شنو هي الحاجة اللي باقي ما وصلش ليها بنادم، شنو هو المشكل اللي باقي ما عالجوش شي واحد، او لا شنو هو المشكل اللي عالجو شي واحد ولكن عنده نقص، ولكن عنده خدمة العملاء عيانه. ولكن كتبقى ت analyser غتلقى المخرج. ال marché خاوي، ما كاينينش الواعرين، باش نكون معك واقعي، قلال على رؤوس الاصابع. ودابا هاد ال solution انا كنلينكيها مع système ديالي اللي كنجيري به ال cash on delivery، غنجربها في راسي وغنشوف ال métriques وغنشوف الارقام كامل، وغنتيقن ان ال solution نفعاتني بالارقام، وغندير événement وغنوريك ال brand ديالي وغنوريك الارقام كيفاش اننا انتقلنا من كذا لكذا، عاد من موراها غن lancer. وهكا كيعجبني نخدم، لا انا لا الشركاء ديالي، نبنيو على اساس صحيح، ما عطاكش وعود كاذبه، ون adder لك value في ال business ديالك.